يعتبر فيروس كورونا من الفيروسات القاتلة اللي بتهدد البشرية خلال القرن الأخير. أنا محمد هشام، والنهاردة هنجاوب عن أعراض فيروس كورونا عند الأطفال. يعتبر الإصابة بفيروس كورونا أحد أنواع العدوى الفيروسية الشائعة، واللي عادة ما بتصيب الأنف والجيوب الأنفية والحلق، وعادة ما يصيب الفيروس كورونا الثدييات زي البشر والفئران والقطط والكلاب والخيول والماشية. ويعد بعض أنواع الفيروس زي الفيروس من نوع OC43 و 229E مسؤولة عن كثير من الحالات زي الزكام والرشح اللي بتصيب الإنسان في فصل الشتاء وبداية فصل الربيع. إلا أن بعض أنواع الفيروس كورونا قد تكون أكثر خطورة، ومنها فيروس كورونا الشرق الأوسط، هو اسمه كده المسبب لمتلازمة الشرق الأوسط التنفسية الميدل إيست ريسبيراتوري سيندروم، وفيروس السارس التاجي المسبب لمتلازمة الالتهاب الرئوي الحاد. وقد ظهر فيروس كورونا الجديد اللي هو كوفيد 19 اللي يعرف أيضا بفيروس ووهان نظرا لظهوره أول مرة طبعا في ووهان في الصين. يشار إلى أن إطلاق هذا الاسم على فيروس كورونا يعود إلى ظهور بروزات على سطحه مشابهة للتاج، حيث أن كلمة التاج باللغة اللاتينية يعني كورونا. والفيروس ده طبعا زي أي فيروس تاني ليه أعراض، وهنتكلم النهاردة عن أعراض الفيروس كورونا عند الأطفال. عرف فيروس كورونا منذ 1960 ميلاديا، ولكن في ذلك الوقت لم تصاحب إصابة الأطفال بالفيروس مخاوف حول المعاناة من مضاعفات خطيرة، حيث أن الفيروس عادة ما يسبب عدوى في الجهاز التنفسي العلوي المعروف بالأبر ريسبيراتوري تراكت انفكشن، والتي تصاحبها أعراض وعلامات مشابهة اللي بتظهر عند الإصابة بغيرها من العدوى الفيروسية كالإنفلونزا، وعادة ما تختفي هذه الأعراض وحدها خلال بعض أيام. وتعد الإصابة بعدوى الجهاز التنفسي السفلي المعروف باللور ريسبيراتوري تراكت انفكشن زي الالتهاب الرئوي اللي هو النومينيا والتهاب القصبات الهوائية غير الشائعة عند الأطفال بشكل عام. إلا أن العدوى بفيروس كورونا قد ترتبط بمضاعفات صحية خطيرة لدى حديثي الولادة والأطفال المولودين مبكرا أو بوزن أقل من الطبيعي أو الذين يعانون من مشاكل صحية أخرى. وتقدر الإشارة إلى أن العدوى بالفيروس قد تؤدي إلى ظهور بعض الأعراض والعلامات في أعضاء أخرى في جسم الإنسان. يعني فيروس كورونا قد يظهر بعض الأعراض والعلامات في أعضاء أخرى من الجسم، بالإضافة إلى الأعراض والعلامات الرئوية زي العطس، سيلان الأنف، التعب والإرهاق، السعال، ارتفاع درجة الحرارة، التهاب الحلق، ألم في البطن، تقيؤ، إسهال، وبعض التأثيرات في الجهاز العصبي المركزي السنترال نيرفس سيستم. وقد تتفاوت الأعراض من شخص لآخر، فقد تمر الإصابة بالعدوى في بعض من الحالات بلا أعراض خالص، وفي حالات أخرى قد تكون شديدة بحيث تشكل خطورة على حياة المصاب. طيب أنا كمشاهد أعرف منين طرق الوقاية من العدوى من فيروس كورونا وعلاجها؟ أنا هقولك. نظرا للمعتقد السابق بأن فيروس كورونا لا يسبب إلا عدوى بسيطة في الجهاز التنفسي العلوي، بالإضافة إلى عدم ارتباط الفيروس بأي مضاعفات غير رئوية زي مضاعفات الجهاز العصبي زي ما قلنا Central Nervous System، فلم تتم محاولة تتبع لدورة حياة الفيروس، وبالتالي لم يتم إيجاد أي علاجات دوائية مخصصة للقضاء عليه أو لقاح للوقاية منه. لأنه عادة ما ينصح باتباع خطوات صحية للوقاية من العدوى بفيروس كورونا وعلاجها، والنصايح دي مشابهة للنصايح التي ينصح باتباعها عند الإصابة بالإنفلونزا والزكام، زي غسل اليدين طبعا باستخدام المية والصابون أو معقم فيه كحول، تجنب لمس العينين أو الأنف والفم باليدين والأصابع قبل غسلها، تجنب الاتصال المباشر بالأشخاص المصابين، أخذ قسط كافي من الراحة وتجنب الإجهاد، تجنب التدخين والأماكن المخصصة له، الإكثار من شرب السوائل، الاستحمام بالماء الساخن والبخار، أو استخدام أي جهاز ترطيب الهيميديفاير، وده جهاز عبارة عن إنه جهاز بيخفف درجة الرطوبة في الغرفة. طيب تناول بعض الأدوية المتاحة دون الحاجة أي وصفات طبية عند الإصابة بالعدوى وظهور الحمى والتهاب الحلق زي الاستامينوفين والنابروكسين. وبكده نكون عرفنا أعراض فيروس كورونا عند الأطفال. طيب هل في أي أنواع تاني من فيروس كورونا؟ طبعا في، زي متلازمة الشرق الأوسط التنفسية، ودي أول ظهور ليها كان في المملكة العربية السعودية والأردن في سنة 2012 ميلاديا. وسبب انتشار العدوى دي هي وفاة من 3 ل 4 مصابين من كل 10 مصابين، وتم ربط انتشارها بشكل عام بالسكن في الإقليم المحيط للدول العربية والسفر منها لأي مناطق أخرى. وحسب الحالات المسجلة فإن هذه المتلازمة قد تصيب مختلف الأعمار من عمر السنة أو أقل إلى عمر 99 سنة أو أكثر، وكان انتقالها بشكل عام عن طريق الاتصال المباشر بالأشخاص المصابين أو رعايتهم في المنزل.
أو انتقالها إلى مختصي الرعاية الصحية نفسهم في المستشفيات. ويعتقد أن الفيروس ينتقل من خلال الإفرازات الرئوية للشخص المصاب بشكل خاص. وتقدر الإشارة إلى أن فترة الحضانة للفيروس، أي الفترة الزمنية ما بين الإصابة بالعدوى وظهور الأعراض، تتراوح ما بين 2 إلى 14 يوم. وأكيد طبعا في أعراض وعلامات ومضاعفات صحية للمتلازمة دي، زي ارتفاع درجة الحرارة، السعال، صعوبة التنفس، التقيؤ والغثيان، الإسهال، الالتهاب الرئوي، الفشل الكلوي. طيب ايه هي أعراض متلازمة الالتهاب الرئوي الحاد؟ طيب أول حاجة لازم تعرفها إن المتلازمة دي بدأت بالظهور في الصين عام 2012 ميلاديا، وانتشرت على مدار سنة في أكثر من 37 دولة في العالم، إلى أن تمت السيطرة عليها في عام 2003 ميلاديا. وتكمن خطورة المتلازمة دي في إن احتمالية تطور بعض المضاعفات الصحية الخطيرة على المصابين، زي قدرتها على إصابة جزئي الجهاز التنفسي العلوي والسفلي، وبالتالي زادت فرصة المعاناة من الالتهاب الرئوي الحاد والتهاب المعدة والأمعاء وفشل الرئتين والقلب والفشل الكبدي طبعا. كما أنها سببت الوفاة في 9.6% من المصابين. وتقدر الإشارة إلى أن هذه المضاعفات كانت أقل شيوعا عند الأطفال، خلي بالك، عند مقارنة الأمر مع البالغين المصابين. وفيما يلي بعض الأعراض والعلامات التي تظهر عند الإصابة بمتلازمة الالتهاب الرئوي الحاد، زي ارتفاع درجة الحرارة، السعال الجاف، البرد والقشعريرة، الإسهال، صعوبة في التنفس، الشعور بالآلام في الجسم. كده نكون خلصنا حلقتنا النهاردة. هسيب لكم لينكات المراجع والمصادر تحت في الديسكريبشن اللي عايز يعرف أكتر عن الموضوع. ياريت لو عجبك الموضوع اللي احنا اتكلمنا فيه النهاردة ترزعنا اللايك المتين والسبسكرايب. كان معاكم محمد هشام، في أمان الله.